ولهذا قال لا سيما أنا بكتاب من بدء الوحي. وما علمت أحدا تعرض لتصنيف في ذلك وإنه لمهم لا سيما لمن له عناية بكتاب البخاري. ثم قال من بدء الوحي الإيمان إلى آخره. والله نقول إذا رأيت من الكراهة أظن إن شاء الله ما في مانع. نعم لا ما بتاخذ أكثر من درس من درس. نعم لو تلخص القواعد. طيب نقراها جم. أقول لو لخص القواعد ما جئت كتب. نبدأ الأجل نبدأ الآن ونقرأ بعد. نعم كيف؟ الدرس القادم إن شاء الله. نعم ها هو الآن نبدأ أمام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال البخاري رحمه الله تعالى: باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة ابن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال البخاري رحمه الله في صحيحه: كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أراد بهذه الترجمة أن نبين كيف كان بدء الوحي، وسيأتي أنه كان أول ما بدأ به أنه يرى الرؤيا الصالحة، ولا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ثم ذكر الآية: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. فوحي الله سبحانه وتعالى إلى رسله على حد سواء، والواسطة بينهم وبين الله سبحانه وتعالى هو جبريل، هو الموكل بالوحي ينزل به على الرسل. وفي قوله كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده دليل على أن نوحا هو أول رسول أرسله الله عز وجل. أما حديث عمر بن الخطاب فبدأ به البخاري رحمه الله وإن لم يكن له تعلق بالوحي من أجل أن يبين أن العمل يجب أن يكون مخلصا لله عز وجل، وأن يريد الإنسان بعمله وجه الله والدار الآخرة. ثم ذكر هذا الحديث العظيم الذي يكون في أبواب العلم كلها: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومراد النبي عليه الصلاة والسلام بقوله إنما الأعمال بالنيات يعني أنه لا عمل إلا بنية، فكل إنسان عاقل يعمل عملا فلا بد أن ينويه، ولا يمكن بعاقل أن يعمل عملا بلا نية أبدا. ولهذا قال بعض العلماء: لو كلفنا الله عملا بلا نية لكان من تكليف ما لا يطاق. ثم ما نواه الإنسان فهو له، إن نوى شيئا نافعا فهو له، وإن نوى شيئا ضارا فهو له. وضرب النبي صلى الله عليه وسلم مثلا بالهجرة بأنه من كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، يعني فقد نال ما أراد.
وهذا يدل على أن الله سييسر له الأمر حتى يصل إلى مراده، فإن لم يصل فقد قال الله تعالى: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. أما الآخر فهاجر لكن كانت هجرته لدنيا يصيبها، للتجارة، أو امرأة يتزوجها، يعني شهوة البطن وشهوة الفرج، فهجرته إلى ما هاجر إليه ولم يقل إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها تحقيرا لشأنهما، وأنهما أحقر من أن يعادى بلفظهما. وقال بعض العلماء إن الجملتين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى معناهما واحد، وأن المعنى الأول أن عملك بنيتك، إن نويت شيئا حصل على ما تنوي، ولكن ما ذكرنا أولى، لأن ما ذكرنا يقتضي أن لكل جملة معنى، وإذا دار الأمر بين كون الكلام تأسيسا أو توكيدا فالأولى حمله على التأسيس. نعم. نعم. شيخ بارك الله فيك. يا شيخ، ما القول الفصل في آدم عليه السلام؟ هل هو نبي وليس برسول؟ يا شيخ، في أحد المحاكم في لبنان قضى القاضي بطلاق امرأة من زوجها لأنه يصر على أن آدم ليس بنبي، واستدل بهذه الآية: إن أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح. نعم. فقال أن الله ذكر نوح أول ما ذكر. نعم. ونوح بعد آدم، فقال أن آدم ليس بنبي. لكن الرسول قال إنه نبي مكلم، النبي عليه الصلاة والسلام قال إنه نبي مكلم. ثم إن قوله أوحينا إليك كما أوحينا هذا وحي الرسالة، ولهذا قال يقول الناس يوم القيامة لنوح: أنت أول رسول أرسله الله إلى أهل الأرض، أول رسول. نعم. ها؟ الجملة الأولى لم يذكرها البخاري في الصحيح. إنما الأعمال بالنيات. أينما أنا ذكرت، لأن البخاري ذكر في موضع آخر. نعم. شيخ، حديث عمر رضي الله عنه يا شيخ، أقول حديث عمر رضي الله عنه ذكر هذا الحديث على المنبر، يعني في جمع من الصحابة وغيرهم، ومع ذلك لم يروه عنه إلا يحيى بن سعيد الأنصاري، يعني 4 يصير خبر أحد، ثم بعد ذلك نعم، هو من خبر الآحاد لا شك، لكنه خبر مؤيد بنصوص الكتاب والسنة، يعني معناه يعتبر متواترا. خذوا عن المنبر في الجمع، يعني مع الجمع الكثير لم يروه معه هنا. أصل ليس معناه إذا لم يحدث بمعنى أنه ما حفظوه، ولهذا نقول أبو هريرة من أكثر الصحابة حديثا، ليس هو أكثر من أبي بكر وعمر قطعا، لكن هو يحدث وأولئك مشتغلون بما يشتغلون به من أمور المسلمين، فربما يكون بعض الناس ما حدث به ولكنه راويه. شيخ أحسن الله إليك، بعض العلم يرى أن النية لا يشترط في الوضوء، كيف يوجه حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ لا وجه له، لا وجه لهذا القول أن الوضوء لا تشترط له نية، وقياسه على إزالة النجاسة قياس مع الفارق، لأن الوضوء عمل يثاب عليه الإنسان وفيه تكفير السيئات، بخلاف إزالة النجاسة فالمقصود إزالة هذه العين الخبيثة بأي مزيل. نعم، أقول لا وجه له، لا وجه لقولهم ولا يستطيعون الجواب عليه. نعم. أنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني
فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. اللهم صل وسلم. وهذا دليل على أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعاني من شدة الوحي، وقد قال الله تعالى: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. ونزل عليه الوحي ذات يوم ورأسه على فخذ حذيفة من اليمان حتى كاد يرضها. وهذا مما أمره الله به أن يصبر عليه: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك. وفي هذا الحديث تقسيم الوحي إلى قسمين: القسم الأول أن يسمع شيئا كصلصلة الجرس ثم يوحى إليه، والثاني أن يتمثل له الملك رجلا فيكلمه فيعي ما يقول، وهذا بالنسبة إليه هين لم يكن كالمخاطبة المعتادة. وقد قال الله تعالى في كتابه: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحى بإذنه ما يشاء. فبين الله تعالى أن ذلك على 3 أقسام: وحي، والثاني تكليم من وراء حجاب، والثالث يرسل رسولا